بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم. شركه جي اس كي المعروفه بالبنادولات ونزلت من شويه البانا ناتشرال الشراب والبانا ناتشرال لوزنجز اقراص الاستحلاب اللي كنا اتكلمنا عنهم. بتغير التاريخ المتعارف عليه، حاجه زي الاكتيفيدي اللي طول عمرنا عارفين ان هو دواء للبرد والكحه، راحت عامله له ريبراندنج من اول وجديد ومغيره الباكجينج وشكل العلبه بتاعته وسميته ايه؟ سميته بانا كف. وما انت فاكر ايه؟ لو حد بيسالك على اكتيفيت موجود عندك ولا لا، فانت عندك البانا كف ممكن تديهوله. ولو انتوا بتدوروا على الاكتيفيت ممكن تروحوا الصيدليه دلوقتي وتاخدوا البانا كف، لانه هو بالظبط. بس بما اننا اتكلمنا على الاكتيفيت او البانا كف، يبقى تعالوا مع بعض نشوف ايه هي المركبات اللي بتخليه واحد من اشهر ادويه البرد والكحه خصوصا للاطفال. يلا بينا. الاكتيفيت بيتكون من 3 مركبات مهمين جدا ومشهورين كمان. اول ماده معانا وهي السودو افيدرين. السودو افيدرين بتركيز 30 مللي جرام، والتركيز هنا معقول، لا هو قليل قوي ولا هو زياده قوي زي ال 120 مللي جرام اللي موجوده في الكلارينيز مثلا. السودو افيدرين معروف ان هو حاجه مضاده للاحتقان، تقلل تورم الاورده في الاغشيه المخاطيه، وبالتالي الانف او المجاري التنفسيه ترجع تفتح تاني وترجع تتنفس بشكل طبيعي ويقل السيلان اللي موجود. تاني ماده معانا وهي الجوافينازين، ودي حاجه بتبدا تكسر البلغم اللي موجود، بتكسر المخاط المتكون وتبدا تحاول ان هي تطرده بره الجسم، وبالتالي بينتج عنه ايه؟ بينتج عنه ان البلغم اللي محبوس جوه الجسم يبدا يطلع بره، فنبدا ننظف المجاري التنفسيه، وده اللي بيخليه يشتغل ان هو حاجه للكحه. أما المادة الثالثة وهي مضاد الهستامين من الجيل الأول لمضادات الهستامين، حاجة اسمها ترايبروليدين. الترايبروليدين عيوبه الأساسية إن هو بينعس، وهي دي مشكلته. مشكلة الناس لما كانت بتاخد الأكتيفيد كانت بتنام أو بتحس بالنعاس، وده اللي مش بيخليه يعني عملي قوي للناس اللي بتروح شغلها. ده عايز واحد عنده برد عنده زكام قاعد في البيت ياخد 10 ملي، ودي جرعة الكبار، 10 ملي من 3 ل4 مرات، وبعدها يتسطح في السرير وينام. طبعا اي حاجة فيها السودو افيدرين بتتاخد للاطفال فوق 6 سنوات وبس طبعا. كده يبقى احنا كده عرفنا النهارده معلومتين مهمين جدا. اول معلومة ان الاكتيفيت ما بقاش موجود انيمور، وان الباكجينج بتاعه او الشكل الجديد بتاعه هو اسمه بانا كف من نفس الشركة، شركة جي اس كي. وعرفنا ايه هي مكونات الاكتيفيت اللي بتخليه مميز جدا سواء للزكام او للكحه. وبس كده. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. اتمنى تقولوا لي لو عندكم اي كومنتات تكتبوها لنا وان شاء الله نرد عليها. اتمنى يا رب الفيديو يعجبكم ويقدم لكم حاجه مختلفه، وتعبنا يا رب ما يروحش على الفاضي. لو نفسك تدعمنا وتساعدنا فالموضوع بسيط جدا، كل اللي عليك تعمله انك تعمل اشتراك او سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان يوصل لك كل جديد بنقدمه اول باول. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لحساباتنا على السوشيال ميديا كلها، اعمل لايك وفولو لاننا بيكم بكبر وبيكم بتشرف بالمتابعه. شكرا جزيلا. عمرو ابو بكر.